خلي بالك لا تقع في الحفرة. ممكن يكون في طريقك حفرة كبيرة وانت مش واخد بالك منها. حسيت بالفضول؟ عايز تعرف انا بتكلم عن ايه؟ بتكلم عن تصرفات وسلوكيات كلنا بنعملها بشكل يومي، زي الاكل، فسح، خروجات، ان احنا نشتري حاجات احنا محتاجينها وعايزينها. حاجات تبان عادية، جزء من حياتنا اليومية ما نقدرش نستغنى عنها، وحاجات كتير جدا منها ممتعة جدا وبتحسسك بالسعادة. لكن المشكلة هنا مش في التصرف أو السلوك نفسه، المشكلة بتبقى في تعلقك بيه وربطك لسعادتك كإنسان، بإن أنت تعمل السلوك ده أو التصرف ده، وممارستك ليه أحيانا بشكل هستيري ومش متوازن، لدرجة ممكن توصلك للإدمان. أيوة، ممكن الإنسان هنا يفقد السيطرة في بعض الأوقات ويتحول الموضوع لشيء مرضي محتاج علاج. الموضوع ده مش بيحصل لكل البشر. الطبيعي إن الإنسان بيمارس السلوكيات دي باتزان لما بيكون محتاجها، ياكل لما يجوع، يشتري الحاجة اللي هو محتاجها بجد، مش أي حاجة تطلع ترند، يخرج ويتفسح لما يكون محتاج للراحة في الحدود المعتادة، في الويك اند، بعد ما يكون اجتهد طول الأسبوع واشتغل وتعب، وتكون الراحة هنا شيء أساسي عشان يقدر يكمل ويشحن طاقته من جديد. مش ده يكون هو الهدف اللي مسخر حياته كلها علشانه. لو الموضوع اتطور ووصل للمرحلة دي، إنه عايش عشان ياكل أو يشتري أو عشان يتفسح، ممكن عشان يحقق الأهداف دي يعمل أي حاجة، حتى لو هيصرف آخر مليم معاه، هنا نقدر نقول إن في مشكلة كبيرة. وساعتها لازم يبقى في وقفة عشان نعرف إيه السبب اللي وصله للمرحلة المرضية دي. وفي الغالب هيكون الموضوع ببساطة إن الشخص ده عنده ألم كبير